أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. اذكروا الله ذكرا كثيرا. وسبحوه بكرة
وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما وسبحوه بكرة